السلام عليكم يا خوتي، رانا 9 أوت 2024. شوفوا خاوتي الطوابير تاع الحليب اليوم في الجزائر من الساعة 9، 6 صباحا إلى 10 ليلا. نشوف بالشرطة، وكاين الشرطة معاهم. شوفوا الشرطة، هذه الحليب هذه الجزائر الجديدة. والله عيب عيب عليك يا عمي تبون، والله العظيم بهتزبينا بيه الشعوب أفكار وأهم الشعب في العالم هو الشعب الجزائري. الشعب ماشي مربي، الشعب جيعان، الشعب يخبي الحقيقة. شوفوا خاوتي الطوابير، شوفوا بهدلتوا بينا، شوفوا شوفوا قال لك الجزائر الجديدة. يا الشعب فيكو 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 دراهم الجزائر شلون كامل سلاح ما عندي واش يديروا بيهم. شوفوا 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 تبهديلة، شوفوا شوفوا يا خاوتي تبهديلة، والله العظيم تبهديلة. شوفوا يا خاوتي، شوفوا شوفوا والله بهدلوا بينا، اقسم بالله العظيم. يعني تبون انت واحد الرئيس اللي jamais شفناه في الجزائر كيما انت، بوتفليقة والله احسن منك، اقسم لكم بالله. سمعتوا خاوتي؟ شوفوا من الصباح والناس دير la chaîne الحليب، ما هم يديروا la chaîne لا باش يديو ال chômage، ولا ما عرفتش انا واش يديروا la chaîne الحليب. البلد الوحيد في العالم اللي ما عندوش الحليب هي الجزائر. شوفوا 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 الراس تبهديلة، اقسم بالله الراس.